عبدو، عبدو، ايه ده؟ بكلمك يا عبدو، ما ترد عليا، ده ايه؟ انت شايفه ايه يعني؟ ماشي يا عبدو، مش انا قايل لك ان انا عامله اكل؟ طيب انت بتجيب اكل ليه من بره تاني؟ ما ترد عليا يا عبدو. نعم. طب انت بتجيب اكل من بره ليه تاني؟ انا جايب اكل وباكل اهو. طيب ماشي، انا عامله اكل. طيب ماشي، مش عملتي؟ هتفضل على كده كتير يعني؟ اعتبريها زي ما تعتبريها بقى. ممكن اتكلم معاك شويه؟ معلش، ممكن اتكلم معاك شويه؟ خير. هو انت ليه دايما بتعمل كده؟ انت بقالك شهر متغير، بتجيب اكل من بره، بتنام في اوضه وانا في اوضه، بتعاملني وحش، ما بتردش عليا. انا مزعلاك في حاجه؟ طب انا عملت حاجه طيب تضايقك؟ انا مقصره في حاجه؟ طب قولي وانا ايه اصلح مني. لازمته الكلام ده يعني؟ عايزه ايه من الاخر؟ انا مش عايزه حاجه، انا مستغرباك. انت بقالك فتره على الوضع ده، لا بتاكل معايا ولا بتاكل من ايدي اصلا ولا بتبات معايا في اوضه واحده. انا مش فاهمه انت متجنبني ليه كده للدرجه دي. انا عملت حاجه؟ طيب لو عملت حاجه قولي وانا هصلحها معرفش. والله. معرفش. طب ممكن تقولي طيب بعد اذنك؟ سيب الاكل وكلمني عشان خاطر انا لازم اعرف. انا لازم اعرف انا غلطت في ايه. معرفش. طب ممكن اسالك سؤال بس من غير عصبيه ونتكلم بهدوء؟ لا حول الله يا رب. ممكن؟ قولي عايزه ايه؟ شكلنا مش هنعرف ناكل اللقمه. هو في واحده في حياتك عشان كده انت تجاهلتني للدرجه دي؟ ادي الكلام بقى اللي يزعل ويعصب ويخلينا نتخانق. أنا ليه كده بقى؟ أنا مش قصدي اتخانق معاك والله. امال. انا بجد يعني بسألك بجد، يعني هو في واحده في حياتك؟ مفيش حد في حياتي يا ستي. طب امال ليه المعامله دي؟ انا م. مستغرباك. انت اتحولت خالص. طب هو يا اما في حد يا اما انا زعلتك او انا عملت حاجه من غير ما اقصد فضايقتك فانت بتعمل كده. انا نفسيتي تعبانه والله. انا عايزه اعرف في ايه بجد. يعني اعمل ايه؟ نفسيتك تعبانه؟ انا شايره خاطرك. م. انا عايزه افهم انا عملت ايه اصلح منه. معرفش عملت ايه. معرفش. ممكن تقومي بقى وتسيبيني اكل ولا اسيب لك الاكل واغور في داهيه؟ لا ما تسيبش الاكل، انا هقوم. لا خليك لا انت، انا انا هقوم اللي بس ممكن ماشي. اقول لك كلمتين. عايزه ايه؟ انا اسفه لو عملت حاجه من غير ما اقصد. ممكن تسمعني عشان خاطري؟ عشان خاطري ما تحسسنيش ان انا تقيله عليك للدرجه دي. انا بس كل اللي طالباه منك ان انا اتكلم معاك كلمتين وخلاص. وانا مش عايز اتكلم معاكي. تمام. طب ما انا مش فاكره، انا ما عملتش حاجه والله. م. انا فجاه مره واحده بلاقيك بتتجاهلني. فجاه لقيتك مش عايز تاكل حاجه من ايدي. فجاه بلاقيك كل يوم بتجيب اكل من بره. فجاه راميني. ده لو الترابيزه دي ليها قيمه في البيت عني. انت بتتعامل معايا كده ليه طيب؟ طالما ما فيش حد في حياتك وطالما انا ما عملتش حاجه. معرفش. انا بحبك يا معرفش. عبدو، ويفرق معايا زعلك على فكره. م. بالله عليك انا نفسي اعرف بس مش هسيبك يعني. انا اعرف السبب عشان اطمن وارتاح وخلاص، مش هتكلم في حاجه. انا عايزه اعرف بس ايه المعامله دي. بس انا بس اللي عايزه اعرفه مش اكتر. سيبيني، عايز امشي. عايز امشي. انا مش فاكره انا عملت ايه. طب انا عملت ايه طيب لده كله؟ طيب بيتجاهلني بطريقه وحشه قوي. يا رب انا مش فاكره ان انا عملت حاجه ولا زعلته في مره ولا قصرت معاه مره اصلا.